هلا، وشلونكم؟ طبقنا اليوم فول صحي، صدر دجاج مشوي مع الخضار، طريقة كلش طيبة وسهلة وسريعة. تعالوا نشوف التتبيلة. التتبيلة عبارة عن عصير ليمونة كاملة، عليهم معدنوس مثروم ناعم، ضفت عليهم ملح وفلفل أسود وبابريكا وزعتر، زيت زيتون، وهرست فصين ثوم. راح أضيف ملعقة صويا صوص، إذا متوفر عندكم ضيفوها. هي هاي بهالشكل. راح أضيف صدر الدجاج بعد ما قطعه أنصاف وأتبله. تتبلوا ساعة أو 2 أو 3 أو من الليل أفضل، ليلة كاملة. راح أقدم وياه معكرونة أسلقها بمي وملح وقليل من زيت الزيتون، وأضيف عليها كريمة طبخ، ملح وفلفل أسود وجبن برمزان. أي نوع معكرونة أنتم تفضلون براحتكم. هسه نجي على الشوي. تقدرون بالقلاية الهوائية، تقدرون المقلاة، وتقدرون بالكابسة أو الشواية الرقمية من فكير. عملها خرافي وطريقتها كلش سهلة وتنظيفها سهل بنفس الوقت. راح أضيف صدر الدجاج على حرارة 220، 10 دقائق، 5 دقائق على كل وجه. ضفت وياهم خضار، الذرة جاهزة، الجزر والفاصوليا الخضراء مجرد سلقة خفيفة وشوحتهم، قدمتهم بهالشكل هذا. ما احكي لكم الدجاج كلش طري ومستوي، ضروري تجربوه. بالعافية.